السلام عليكم متابعات ديالي، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ بخير مزيانين؟ نتمنى من الله تكونوا في تمام الصحة والعافية وانتم كتشوفوا هذا الفيديو. ومرحبا بكم كيف العادة في نهار جديد وفيديو جديد. والمهم الحبايب ديالي، هذا الفيديو هذا النهار مختلف عن الفيديوهات اللي كنشارك معكم. هذا الفيديو ان شاء الله يا ربي من قلب الطبيعه، من الجبل ديالنا، من دويرات الوالدين ديالي، الله يخليهم ليا ربي الحبيب، يعني الحبيب ديالي. وهذه العشية صراحة غابت الشميشه، قلت ضروري نعمل معكم واحد الجولة هنايا حدا الدار ديالنا هنايا في الجبال. ايوا الحبايب ديالي، الحمد لله، اللهم ادمها نعمه واحفظها من الزوال. ما كاينش بحال الجبل الصراحه، واحد الرحمة الله سبحانه وتعالى والخضوره والهواء طبيعي. ايوا المهم الحبايب ديالي، جيت نشارك معكم هذا الفيديو هذا، نتمنى الله تشجعوني ودعموا القناة ديالي. المهم الحبايب ديالي، هنايا شو تبارك الله عندهم هنايا هذا البرقوق كحل، هذا البرقوق اللي كان كيطيبوا به اللحم. هنايا هذا التفاح. ايوا وهذه شنو عمران؟ هذه اسمها، هذه شنو هي اسمها؟ الباكوره. هايدا، ولكن تماك ما كاين والو ماما. كاين دوير. كاين دويره. كاين دوير وما كاين. اجي نشوفوا هنا شنو عند ماما في الغريسه. اجي شوف الغريسه ديالنا فيها شنو فيها. ها هي دي مطيشه باقا خضرا مسكينه، باقا ما طابتش. ها هي دي، هادي وقيله البرينجيل. اجا ماما من هنا، اش ساجيت هاي دا. هذيك شنو هذيك؟ هذه وريده. وريده. هذه عاوتاني حتى هي مطيشه. نجي نشوفو ماما الثانية. شوف تبارك الله. اساجد شنو هذه؟ شنو هذه؟ هذه نعومة خايبة. نعومة خايبة. هذه اسمها الثانية. الثانية خايبة. هذه ما نعوموش فيها ياك؟ شنو كيدير فيها جدو هذه؟ كيدير فيها الحفيرة. كيدير فيها الحفيرات. كيدير فيها حفيرة. كيدير فيها الحفيرات. كيكب. كيكب فيها الماء. هايداك. يلا زيد. هادي كيديروا شربوا فيها. نديرو دويره حبيبي. انا يلا اجا ماما هنايا نشوفو شنو هنايا. بنا. هنايا اللينغازا ياك؟ من هنا جبتي لي اللينغازا. تبارك الله ما شاء الله. ماما من هنا جبتيها لي. هذه جبتيها لي من هنا. يلا نمشيو نشوفو رطيناتي، نشوفو التفاحة. غير بشوية ماما، عندك الطيح ياك؟ برافو تبارك الله ما شاء الله، الدنيا غزالة الخضورة وتبارك الله تخارف على اللينغاز، على الكرموس، على البرقوق، على الجوز، على التفاح، خير تبارك الله ما شاء الله. عساجيد شنو عند جدو؟ شنو عنده؟ شنو عنده جدو؟ عنده بعات زوينين، زوينين بزاف بزاف. شو هيدا ماما؟ شو هيدا حبيبي؟ هذه حتى هي الدوزة. حنايا مسعود عطاوه يرضع ودخلوه هنا. شو رضعوه ونجي؟ واخا ماما. هنا تبارك الله الزيتونه. وهذه عاوتاني كوزه، وهذه تفاحه. تبارك الله الخير ديال الغرس. ساجد دابا ماشي رطع مسعود. وهذا الغروب ما شاء الله. الجو الصراحة في الجبل ما كاينش بحاله، احسن جو هو الجو ديال الجبل. تبارك الله ما شاء الله، تبارك الله. هذه التفاحة عامرة ما شاء الله الخير. بصح هذا النوع هذا كيجي رقيق، كيجي شي كبير، كيجي غير ستيتو. يلا نكملوا الدويره. اريتي يلا زيد. انا والسي محمد ساجد كنضربوا الدويرات، كندورو غير بشوية عندك الطيح هاكي. قلتلكم الحبايب ديالي صراحة انا دابا هادي عام ما جاتش لهنا للجبل، جات الدنيا تبادلت عليا صراحة. واخا في هاد الوقيته العام اللي فات بحال هاد الوقيته كنت هنايا، كنت جيت شهر 8، كنت جيت 20 في 8، يعني تالي 8، ودابا جيت في الاول ب8. يلا ماما زيد. ها هو ضروري ماما، هو حنا في الجبل يكون اولا. يلا زيد حبيبي زيد. نطلعوا غير دويره عند دلو اخر، نشوفوا دلو جدو اخر واش فيه الماء ونهودو. صافي شوفوا الطريقة، الطريق تلفت عليا ساجدة. ها هي الطريقة، رجع ها هي الطريق ماشي. شوف هنا الداليه تبارك الله بدات كطيب، ماشي بحال الداليه اللي تحت في الزنقة، ياك اللي في الزنقة باقي خضر. تبارك الله ما شاء الله. جاتك قريبه. يلا حيد غير اللي طايبين، حيد غير هادو اللي طايبين. ها بسم الله. خصك شي. تبارك الله هادي جات منزله غير على الحجر، هايدا جات على الحجر منزله. ديك اللي في الزنقة جات على السرير. هادي عاوتاني. المهم حنا تبارك الله عندنا غير التفاح اللي عندنا كثير، التفاح والكوز هما اللي كثار. البرقوق كانوا حيدوه الاغلبية، دابا حيدوه باش عدلو في بلاصتو، عملوا ديك الثانية اللي كتشوفوا معايا الحبايب ديالي. هذيك البلاصة ديالها كانت عامرة بالبرقوق، حيدوه كامل باش عملوا الثانية. بسم الله. اجي ساجد من هنا ماما. اجي هادي مشدودة. انا والله ما عقلت على الطريق، تما كان الطريق يعني شدوها باش داروا السرير ديك الداليه، عاوتاني عاودوا الطريق من الجهة التحتية. تبارك الله حتى هنا عندهم الغرس. ايوا هذه هي البلاد ديالي، هنا فين خلاقيت وهنا فين تربيت. يلا ها ماما، هنا فين قريت الابتدائي ديالي. جاتك بعيدة حبيبي. ها هي المدرسة فين قريت انا ابتدائي، يا هادي هنا فين عشت الطفولة. دابا تينا وجدي وانا جبلية، انا جبلية وانتينا وجدي، ياك. ايوا هذه هي الدويره ديالنا، ياك. انا حبيبي يا الجبلي ديالي، انا حبيبي يا الجبلي يا الحبيب. هذه هي الاجواء الحبايب ديالي، صراحة الاجواء غزاله. هو الجبل ديالي الغزال هذاك، جبل تيزيران، هذيك هي اعلى قمة في الشمال، في شمال الريف، هي هذه جبل تيزيران. صافي ماما نمشيو بحالنا. يلاه المتابعات ديالنا، ان شاء الله يا ربي نتلاقاو في شي فيديو واحد اخر، وتهلاو في راسكم. المهم انا عملت معكم واحد الدويره حتى الدار ديالنا، ان شاء الله يا ربي باقي نزيد نعمل معكم فيديوهات وحدين اخرين. عييتي محمد ساجد عيا الحبايب ديالي كيقولوا لي، ولكن ما كيبغيوش المتابعات، كيقولوا لي ساجد كبر ما نهزوهش، وما بغيتش. عييتي حبيبي.